على بالكم قلنا كل مرة كل عدد نتناولوا بلاصة، نتناولوا ولاية ولا دائرة ولا في الوطن، نسموها المحلي، local. الجزائر العميقة اللي راهي قارقه، عميقة قارقه. رحنا لبرج بوعريريج، تحية الناس البرج، تحية الناس منصورة وزموره وبير قاصد علي وعين تغروت وسيدي مبارك والياشير الشواء ياه البرج تبداها بالياشير ويحكموك les motards تاع سيدي مبارك، ال route اللي تبير من الرادار. عزيز، قبضوك ولا ما قبضوكش؟ طلقوك ولا ما طلقوكش؟ هاي كثر خيرهم سيدي. عيد مبارك الافراد الدرك الوطني les motards، حتى الامن الوطني ثاني، وحتى الحماية المدنية، وكاع الناس الساهرين ال permanence اللي راهم قادوا يخدموا في العيد. تحية من عند النووي بور تيفي الى ابناء وطني الغالي اللي راح يخدموا قادوا في العيد. رحنا للبرج عزيز، اطلق لي الفيديو الاول تاع الباطيمات، هذاك الحي هذاك اللي راه عنده، هاوليك الحي. اطلق عزيز، هذا الحي جاي جهة الصطاد، ما عنده لا بلاكه، ما هو باين شحال عدد الباطيمات، شحال البارتمات. شوف هاي مبنية من 2004، من 2004 هو يتبنى، مازال ما خلاصش. والعواج ما عندي ما نقول لكم، البطوات معوجين، من ابني وهدم، ابني وريب، ابني وسب. وراكم يا جماعة المقاولين تاع البرج، يا ربع بارتمات ضربتوا بهم 2004. يا هامليك الحي هذا جاي من جهة الصطاد. ها شوق الحمار، ها شوق الحمار، احبس احبس، عاودوا لي عزيز شوق الحمار. ها شوق الحمار، عاودوا لي غير شوية، زيد زيد ورا. لا لا راه منا، خلينا من تاع تريسيتي، روح من بعد نلقاو شوق الحمار. روح راه كاين غير خيرات خيرات، روح غير شوق الحمار اللي كاين. قلنا هاوليك البرنامج هذا المشروع ذا راه من 2004، يا ما تبنى ما تسلم ما تفينا ما والو يا سيدي. 10 سنين ولا 11 سنة ولا 15، شحال من 2004؟ شحال خالد؟ 12 سنة. ايه 12، شو 12 سنة، ربع بارطمات مازال ما تفيناوش. هذه في الجزائر في برج بوعريريج، والوالي مشكور، الناس البرج كاع راهم يشكروا فيه، قال لك راجل خدام، ومن اللي جا راهي تقيرت الامور، فهمني. هاوليك ال chantier مازال، ورانا شفنا باللي الورشات البرج راهي كاع ورشه، اللهم صل على النبي. ولكن لقينا هذه الامور اللي باش نهضروا عليها. كاين هذا المشروع راه من 2004 هو راقد ياه، وفيه عيوب كثيرة. ها بس عزيز، عزيز رد لي شوية ما شارير، اطلع لفوق، اطلع عزيز، انا خويا اطلع. لا لا ال poteau هذاك الاعوج، ها شوف البطوات هذو زعما الديكور كيفاه مفيني وكيفاه معوج داخل في بعضاه، وخلي لداخل ما كان له نهضروا. اطلق عزيز هذا ال projet. ها شوق الحمار، ها قلت لكم كاين، ها شوق الحمار، ها شوق الحمار رمز تاع الفساد، وين تروحوا تلقوا شوق الحمار يا سبحان الله. هاملك. المهم هذه حنايا في بلادنا حيه كاع وجهها، باطمه كاملة عوجها مساكنها، وغدوه تضرب غاية 3 فاصل يقول لك دايما الله في ملكه. المهم المقاولين، إيه واش من مقاولين يا راجل؟ مقاول واش؟ البرويطه يا اخي، القاشي تاع السيما فيه ثلاث شكاير هما يخلطوا له ربع براوط، ثلاث براوط يخلطوا له ربع براوط، يزيدوا له برويطه. ال poteau فيه ست بارات يديروا ربع بارات، فيه 20 cadre يديروا 18، يسرقوا زوج كادرانات. هذه هي غير bricolage direct. المهم اطلق علي الهم هذا عزيز، احبس احبس. هامليك الكفار، احنا نسموهم الكفار وكالين الكلاب شناوه ياه. من بعد تلقى الجزائري يقول لك هذه وشنو؟ حره original، هذه original، وهذه وشنو؟ شنويه، اعطيني ال original. زعما يتعيب على الشنويه كانه هو راه خدام طلع للقمر. شوف لي يا ابوي الرجالة la Chine بناو باطيمه 30 étages في 15 يوم. فيني اطلق هلا مع عزيز، اطلق هايدي. شوف ابوي شوف، هذه التصوير السريع، هاوليك ال compteur 33 ساعة، 35 ساعة، 38 ساعة، ثانية، 47 ساعة. شوف شوف انت الذي شوف شوف شوف، اتنزه يتنزه المقاولين تاع الزين، اتنزه. ها قال ايه يا ودي، راه كاع ماشي غير البرج راه. شوف ها برج ولاية البرج، وهذه راه برج ثاني tour فيه 30 étages تبنى في 15 يوم. fini راني نقول fini، دوك تشوفوا بعينكم. ها يا بوي، ها ها شو سيدي، ها بلا plomberie، بالتريسيتي، بال sanitaire، بالبيبان، بلا boiserie، كلش fini. وحنايا ربع بارطمات 10 سنين 12 سنة العسل. يا ودي تبون مسكين في القضية 2000 مازال حاصل، ما سلكش روح. شوف الله يبارك، الله مصلي عليه. هاشم ها 360 وشنو ساعة عزيز، 360 ساعة هذيك يقسمها تخرج لك 15 يوم. ها هذا البرج في la Chine 15 يوم، شتيتو تامنوا شتيتو ما تامنوش. وحنايا ربع بارطمات ما شحال خمس مقاولين ولا سته. العساس دوك راه خادم 12 سنه، كي يخلص غير 100,000 في النهار، 30 مليون في الشهر، راه ماكل بارطمه. 10 سنين على 30 مليون راه ماكل بارطمه هذا العساس. وكان يكونوا 100 خدام شحال راه ماكلين 100 بارطمه. على بها المقاول يولي يسرق، المقاول علاه يسرق؟ الخدمة تاع سمانه يخدمها في عام، يولي les frais يزيدوا له les frais باه يرد les frais ويدي فايده، يولي يسرق، يولي ربع بارات يسرق زوج، ثلاث شكاير ciment يسرق زوج شكاير، ويسرق من كلش. وهذه هي وقاي bricolage. هذا عزيز الموضوع الاول. اطلق لي الموضوع الثاني في البرج تحت يا كيف ما هبطنش. هشوف لي تاع الجامعة سي. لا لا هالي احبس، دير هذه، دير هذه، روح. هذه في وسط البرج، هذه يسموها l'auberge، هاي جاية في ال centre-ville في مركز المدينه. هذا l'auberge سيد الوالي راه وكر من اوكار شو ها هاي الدخلة تاع l'auberge. وهذا نذكركم به راه مات فيه، كتلوا فيه امام عنده سمانه، عنده السمانه هذه اللي فاتت راهم كتلوا امام ثم في l'auberge، جريمة قتل. ايه l'auberge هو في الحقيقة الاسم تاعو تاع مركز الشباب، تسلية الشباب، جاي في ال centre-ville تاع البرج سيد الوالي. هاولي جاي في المركز تاع المدينه، راه وكر من اوكار الفساد، المخدرات والخمر والعياذ بالله والحوايج المشي. هاو سوق الاحمر، ها سوق الاحمر في وسط la ville في البرج سيد الوالي. ها وهذه راه صارت جريمة قبل قتل عندها سمعنا، هذه في المركز تاع المدينه. يسموه l'auberge. l'auberge هو تاع الشباب، تاع الاطفال والشباب والتسليه. ها شوفوا الله يبارك، شوف كيفاش كبير الله يبارك. ما فهمناش الا راكم مخلينها بالعاني ولا ماكم جايبين الخبر. اسيد الوالي ماذا بك تتفطن لهذا هذا الوكر، راه فيه جرائم تاع قتل وفيه جرائم واحدة اخرى، ماذا بينا تتدخل. ها هاوليك l'auberge معمر غير بشوق الاحمر. عزيز هاي ال plaque عزيز اللي ما فهمتش علاه دايرينها، ما نعرف اسي دايرين قف هنا تحبس حي ما نعرف كيفاه. وشوك الاحمر هاو في كل بلاص، رمز من رموز الفساد في الجزائر. من عرف اسي القف هذه بالك ما راه عندها حكايه. سقسينا ناس البرج قال لك اودي ما عندناش اجابه. خلاص عزيزه يطلق عليا مال. هذا هو l'auberge سيد الوالي. زيد شوف لي الموضوع الثالث ولا خلينا نضربوا دوره مور l'auberge. هذا هو الموضوع الثالث. الموضوع الثالث هو مسجد ابراهيم الخليل، وجات مع المناسبة ابراهيم الخليل. هاو المسجد قدامه قطعه تاع ارض كانت مخصصة l'espace vert، حديقة خضراء، استولى عليها ذئب من الذئابه وباعوها له الجماعة ثم. هاي لك حوط عليها ودها، هاي لك ها هكذا قالوا لنا ناس البرج الجيران، قال لك هذه كانت حديقة، هاي لك ها هذه كانت راح يديروا ايه ضربها من جول لجول. الجامع اسلك منه تاع ابراهيم الخليل في ليلة العيد. يا حبس يا حبس، ايه ها هو الجامع، هذا هو الجامع، ها ليك المسجد تاع ابراهيم الخليل، ها ليك كان قدامه حديقة ملك العقار العمومي، جاء واحد من الذيابه اداها وباعوها له الجراوه، الجراوه باعوها للذيابه. هذه هي او مسجد ابراهيم الخليل. وتحية الى ابناء الوطن القالي بمناسبة عيد الاضحى المبارك. ابراهيم الخليل جدنا كره ذبح اسماعيل ولا واحد ما يقعد لا خالد ال régisseur لا عزيز لا عدلان، ما يقعد حتى واحد، تخلق وتدرى. المهم احبس علي درك. الوالي تاع البرج والسلطات المحليه، رغم انك راك خدام سيد الوالي، ولكن هذا النقاط راك هابط سيد الوالي، هابط. اطلق عزيز. في نفس الموضوع المشكل تاع الذيابه والجراوه، حاجة ما سيد ما قلتش. بمناسبة عيد الاضحى اتقدم انا النوي بورتيفي وطاقم الحصة الى الذيابه والجراوه. عيد مبارك يا الذيابه. عيد مبارك يا الجراوه، بالك يتزعزع الخاطر تاعكم، بالك الضمير يتحرك. الخوة راه مغبونين، الشعب الجزائري راه مغبون، راه في غبينه. احشموا على رواحكم، خافوا ربي، عيب عليكم. الطريق هذه والله ما تخرجناش كاع. ماذا بينا نسقموا رواحنا ونتهلاو في هذا الوطن، هذا الوطن العزيز. لازم نتكاتفوا ونتحابوا ونخموا على بعضنا. المهم.